اخواتي خلونا نشوف زعل الشعب الايراني في البلاد الاوروبية على مقتل الطاغية خامنئي، ونوجه رسالة للمتأيرنين العرب اللي زعلانين زيادة عن اللزوم. وبعد ما تشوفوا هالفيديو بتعرفوا المقصود، واكتبوا لنا بالتعليقات شو رأيكم.